السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن تو في بوتيك، في magasin نقولوا نحن كبيرة نتاع نايك. هنا محيط اير ماكس. 75 بعد ما كان بقداش؟ بعد ما كان ب110. موجود في ايطاليا 42، 42 demi، 43 موجودين. هو بدو، هو فما منه في الأكحل بالسمالة بيضاء، فما منه في الأكحل tout noir، هاي السمالة noir زاد كيف كيف موجود في ايطاليا. كان ب110. فما هذا زاد 75 كان ب110 كيف كيف. فيهم الألوان كلهم. كان 129 ولا 89. شوف تجبد البواطة اللي تحب عليها، مثلا طاي تجبد تك تحل. تشوف الزبادي اللي تقيسو على روحك، تقيسهم بعد ترجع. باش نجبد انا نقيس هذا. ونشوفوا في ساقي كيفاش. باش نزو باش نقيسو. نشوفوه كيفاش يجينا. طيب جاني مش خايب اهو، باش نوريهولكم بالكدا. قداش سمو؟ 75. تو نرجعو هذا نزيدو نشوفو شنو فما اخر، نختارو شي حاجة أخرى. هذه بلاصتو هاكا 75 سمو. شوفوا نختارو نقيسو واحد آخر. بوتيك فيها ال textile، كل الحوايج، كل شيء، قش موجود الكل. وفما سبدريات، هذا زاد مش خايب، 47، كان قبل 70. حتى الميدين هاي كان made in فيتنام، لما يصنعوا في البلايص كل، مش بالضروري يكون made in فيتنام معناها original. يصنعوا في البلايص كل، يصنعوا في البلايص كل، يصنعوا حتى في الشنو، كل وين فما اليد العاملة رخيصة يصنع، معناها مش مقترنة بالبلاد اللي تصنع فيها. هذا normalement أما هذا زرق، كل واحد وكيفاش يشوف الواحد. أكون هنا كل واحد والذوق نتاعو، كل واحد شنو يحب يلبس، كل واحد شنو يرى. هذا شبوب زاد مش خايب، كل واحد وذوقه حسب. 52 كان 75. 45، 38. طبعا عندك هذا يزيد شوية مش خايب، 70. راني قضية طاجرين، أما هذا زاد شوية مش خايب. نعطيكم exemple هذايا مثلا، شوفوا هذا جبته من فوق، هو سومو 63. توا نجبدو نشوفو قداش كان 104.99. حتى هذا شبيب مش خايب، 90 كان قبل 130. عندك زاد هنا هذا 89، السوم القديم 130، موجود فيه الطيات. هذا كيف كيف. فما هذا في الازرق، فما في الاكحل، في ال gris. هذا كيف كيف في الوان. هذا قداش كان سوم قبل؟ 41، كان ب60. كيف كيف هذا باهي الجري running 41. الألوان موجودين حسن، juste تختار تقيس تتعدل الكسر. هذوما اللي قعدوا فيهم taille بركة. مثلا هنا فما كرطابة سوما قداش كان؟ 27 ولا 19، 28 19. فما 9 euros، 9 euros promotion. هاي هذوما هنا عندك سيكان 9 euros كالعادة. فما des bananes كل شيء موجود. فما كور هنا، هذه كسر هنا نتاعهم. السيارة نتاع السيارة نتاع وين؟ sport. بالنسبة للبوتيك هذيا موجودة في centre commercial قريب المطار نتاع شارل ديغول. ها هنا عندك Levi's، عندك ماركة Levi's. فما برشا des marques stockage زاد، خاصة à petit prix. معناها هذا نايك هنا اللي كنا فيها à petit prix. فما برشا. فما هنا بكري تعديت نلقى واحدة تاع ساليو عاملة des petits prix. كيف كيف فما Foot Locker هذيا تخدم كل ما هو اسبدريات. معناها les marques الكل موجودين، New Balance، Levi's، Adidas، Puma، Nike زاد تخدم Timberland، تخدم des marques معروفين الكل، Reebok، كل شيء تخدمهم. ال centre هذا نوريكم البلاصة بالضبط في الفيديو للي يحب نقولوا نحن يقشش يجي، ماذا به يجي لهنا. الاسوام معقولة شوية مقارنة بالبلايص الاخرين، mais ديما déjà فارغة ال centre توا، راكم تشوفوا ما فماش عباد تدور بحكم النهار سخون برشا اليوم، وزيد اليوم ثلاث ماهيش week-end، معناها الناس تخدم. بالنسبة للأسوام قلت لكم مقارنة ب les boutiques الأخرين معقولين. فما صحيح des soldes موجود. هكا لازم واحد ديما يشوف الفرص باهين ويحاول ديما باش يلقى حاجة باهية بسوم معقول. هنا فما شوية des نوريكم كما نوريكم. فما ذي نتاع امازون اللي حكيت لكم عليها في فيديو قديم، كونك تجي تهز ال commande تاعك من هنا بعد ما تكومانديها sur internet، تجي تهزها من هنا، تكتب ال mot de passe اللي يبعثوه لك هما، يتحل لك ال casier هذاك قجر من القجر هذوكم، يخرج لك ال colis نتاعك تهزو وتمشي. هذه كابين نتاع تصوير، ما عندهمش هنا مصور، تمشي مصور تصور عنده، تصور في les cabines. déjà عندنا منها في تونس بدات قاعدة تنتشر، 5 اورو يخرج لك 4 تصور، وتصور كما تحب، تصور وتعاود وتصور وتعاود وتصور، ما عجبتكش تعاود تهز فلوسك وتروح. قبل حتى ما تخلص تصور. هنا فوتوكوبي، هذا سكانير تسكاني بها، تحب تسكاني تصويره تخرج لك. هاكا صغيرة صغيرة ب 25 سنتيم، كبيرة 2 euros. هاو سكانير هنا تحط باش تسكاني. هذايا مانيش عرفت شنو هي هذايا، فوتو يخرج لك تصاور. هذا يتخرج لك تصاور في الوقت direct، معناها تحط التليفون تاعك تبرونشيه، تحط التصوير اللي تحب تخرجها، وبداية من 25 سنتيم تخرج اللي تحب عليه. وهذا لهنا photocopie، photocopie هاكا ورقة ب 20 سنتيم. هكا هذوما les services الموجودين. كملوا ندوروا شوية في ال centre. هاو ال centre شنو فيه هنا، des promotions كذا يحط لك غادي. وين كنا ندورو موجود كل شيء مع هنا. شباب الأغنية هذايا ما تعبوهالناش. ها ولا هنا ال centre اللي كنا فيه اللي نحكي لكم عليه. هذه هي مع في وسطه النايك اللي كنا فيه، هو usine centre اسمه Paris Outlet. عندك لهنا ماكدو، عندك بجنبه النايك لهنا اللي قلنا déstockage كلهم يبيعوا بأسوام رخيصة par rapport les magasins. وعندك لهنا سيليو كيف كيف، سيليو déstockage. وفما كورير، كورير اللي هي معروفة بالسبديات تاع les marques الكل موجودة. هاي outlet moins 50%، jusqu'à moins 50% عاملين. وسيليو كيف كيف stock، هاكا stock القديم يخرجوا. عرفت ندخل معاكم، ندخل الكورير نوريكم شوية الداخل. تو هنا دخلنا للكورير stock لهنا، كورير outlet مسمينها ال magasin. عندك نوريكم مثلا des exemples تاع باسكيتات. عندك هذه سوبر كور اديداس كانت 90 عاملين عليه moins 50%، معناها 45، 45 اورو. موجودين les tailles هما 43، 41، 42، 40، 44، 45، كلهم موجود. عندك برشا هنا اللي هنا في اللون في الأكحل، هو بيدو هما في الأكحل كيف كيف moins 50%. فما اديداس هذايا normalement cuir. c'est cuir هذايا 40 اورو في بلاصة 100، كان 100 ولا ب 40. الزبك فما منه في اللون هذا زبق. كيف كيف انا تشوف ال taille تاعك تقيس عادي معناها. ستان سميث هذايا mais ب scratch ومن تالي 41 moins 25%، قول مشيت يعني في 70، 72. موجودين هنا كيف كيف اديداس هذايا غادي الصبح. 120 moins 25%. هذا يطلع جديد، صبر شوية. Boost 110 moins 50%، بأي 55. كل شيء ترى ZX Flex. هذايا grande taille 175 ولا 75. فما des baskets موجودة، طايات برشا موجودين. ZX كيف كيف 75، كلها 75 هنا. شوية ASICS زاد موجود. شوفوا ال ASICS هذايا، الجيل هذايا كله جيل. قداش كان؟ 170 moins 30%، quand même يقعد غالي، مازالو فيه كازوز طيات. هذايا 75 moins 40%. موجود des ASICS كلها موجودين، les choix موجود. هذا قداه 140 moins 25. هذا New Balance مثال، ناخذ exemple هذا جايب 100 euros moins 30%، 70. كيف كيف هذا moins 60، 95 moins 60. شوف هذا moins 40%، 60 euros. شوفوا هذا كيف كيف 43، قد السوق القديم 95 moins 40%، يحلك في zone قداش قلنا؟ 50، 50، 55. هذا ترى جديد، juste اللون هو اللي طيب شوية. 110 ولا moins 25. شوفوا هذا 85 moins 50، 42.5. موجود كل شيء، les casquettes من غادي، les chaussettes، كل شيء. هذوما Timberland enfant. عندك هنا Nike، هنا كيف كيف Timberland. هذوما junior 110 moins 30، صغار هذوما حتى 40. هنا Timberland كبار 130 moins 40%. هذا اللي معروفة به Timberland 220 moins 30%. هذا اللي شتاء ضربة ضربة، كله cuir. ثم هذاك من غالي زاد خفيف موجود، choix موجودة. ها magasin كامل غزرها فيها des promotions، فما كل شيء. هاو الفانس اللي مغروم بسكيت بورد، نجدو هذا مثلا عندك البيوما لهنا زاد كيف كيف. هنا فما Stan Smith، هذوما كلهم femmes. ستان هاو ستان سميث. قد سومو 100 moins 30، 70 اورو. سوبر ستار 110 moins 25، يعني 80. كوبا ارخص شوية من المغازات الكبار. فما كل l'offre هذيك اللي يعملوا فيها باهية. هذا كونتينونتال moins 40%، قد يسومها 100، هي moins 40، 60 اورو. سوبر ستار هذا موديل جديد، 140 اورو moins 25%. سوبر ستار 100 moins 50، 50%. كيف كيف 50. يعني عندك شوية نايك، مش تبع نايك كيف كيف هنا. وعندك الريبوك غالي موجود، les marques الكل موجود. نكونوا كملنا الخرجة نتاعنا وكملنا الدورة نتاعنا، التحويسة. بالنسبة للبلاصة راهي كما قلنا قريبة للشارل ديغول، قريبة للمطار déjà، هاكا فما طيارة قريبة طلعت من هنا. وعندك les magasins موجود، ليكيا موجودة، كاستوراما موجود، ايكيا اللي تبيع كل ما هو meubles وكل ما هو décoration، كاستوراما كل ما هو مواد بناء وفازت كما كاكا و produits jardinage وكل شيء. عندك لنا كورير وساليو اللي كنا فيهم، كورير هذاك اللي كنا فيه توا اللي فيه les marques الكل. وعندك مغادي النايك، هذاك النايك وال centre اللي فيه برشا بوتيكات. هذه هي الجولة نتاع اليوم، كانت في باري، قلنا اسمه centre commercial باري 2. بالنسبة لل transport كيفاش تمشيولو؟ تاخذ le RER B، تهبط في station اسمها Parc d'Exposition. Parc d'Exposition تهبط فيها، من بعد تبدل bus numéro ها 20. تنجم تهبط قبل ب station من terminus. باهي، هنا توا حليت باش نوريكم البلاصة بالضبط ونوريكم كيفاش تمشيو لها. باهي، عندك لهنا باش نوريكم بالضبط كيفاش تمشيو لها. احنا لهنا في l'Île de France، في باريس بالضبط. خرجنا، باهي، هذايا باريس، Sacré-Cœur، l'Arc de Triomphe، Tour Eiffel. هذا Gare du Nord. Gare du Nord ما فماش واحد يعيش في باريس ما يعرفهاش. ولا Châtelet، Châtelet تلقاوها تحتها هنا بحذا Centre Pompidou. باه، تاخذ le RER B من Gare du Nord ولا من Châtelet direction باري شارل ديغول، تهبط في المحطة الثالثة من جهة شارل ديغول. معناها فما Paris des Expositions وفما بعدها هي شارل ديغول 1 وفما شارل ديغول 2. ثالث محطة حاسيلهم من الآخر وانت جاي مشي الأخرى. باه، بعد ما تهبط غادي تاخذ البيس اللي قلنا عليها، بيس 20. هنا حط لي هو 640، فما 640 ولا فما 20، زوز يوصلوا. أو هنا لك انا حطيت نايك باش نمشيو لها. انتم تنجموا تحطوا usine centre، هذايا usines centre تخرج لكم direct. هاوكا فيها كل شيء اللي قلت لكم عليهم الكل في الفيديو: كاستوراما، ماكدونالد، كورير، ال usine centre اللي فيه النايك، كل موجودين هنا. ها هو النايك هنا، هاك اسمه centre commercial Paris Nord 2. هذا هو الفيديو، هذه هي البلاصة، هاوكا واضحة على الاخر. تاخذ ال RER B، تكمل معاه، تفوت Orly-sous-Bois، تفوت توصل لل parc des expositions، تهبط تبدل يا اما البيوس 620، ها هما حاطينهم هنا les bus 640، يا اما البيوس 640 يا اما 6 يا اما البيوس 20. واحدة 23 43 minutes وواحدة 45 minutes. هذا هو. طب تلقى les boutiques هذوما اللي يبيعوا ارخص من les boutiques الكبار، يبيعوا l'outlet يسميوهم، اللي هما كل ما هو promotion يجيبوه لهنا يبيعوه. هذه هي الفيديو متاع اليوم، ان شاء الله تكون وصلت لكم معلومة باهية، وان شاء الله ربي معاكم الناس الكل، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.